الشو. أزول فلاك، مرحبا يا عسلامة. عزيز. عسلامة. دقيقة واحدة. متابعينا مستمعينا أينما كنتم حيث موجودكم، مرحبا بكم في l'espace. راكم نسيتونا، ما كان لا les j'aime، ما كان لا abonner. إيه، شفت. يعني شفت le nombre de signalements. دوك انت تسكت، دوك انت حندير لك هكذا باك منا تك الرف ديالي تاع ندير لك هكذا تك. رايح. الرف ديالي. وتبقى هكذا. Bon، على بالنا بيتكلوا على السوتيا تاعكم، نتوما الدعم تاعنا، نتوما الداعمين تاعنا، donc كيما نقول لك فضلا وليس امرا تكلموا علينا بالمسانده تاعكم باش تشجعونا. كاين les commentaires، surtout نحيو TLS اورو اللي tout le temps في les commentaires، que ce soit عندك ولا عندي، il est tout le temps présent. مجتهد جدا. نحيوك، مجتهد جدا، يعطيه الصحه، بارك الله فيك. زوين. Oui. نسقسيك يعني. راح خويا، تفضل. يزيد فضلك خويا، انا ولا غير كاين واحد الناس عم بالي راهم في نقاهه. معناتها نقاهة؟ نقاهة. أستاذة. حب يقولوا استنى استنى استاذة حياتنا، نقاهة تما نقاهة c'est en rééducation ولا شغل c'est phase de تاع كيش واحد كيمرض بعد شغل اللي se repose، هذيك تاع النقاهة، récupération. D'accord. Récupération، نقبل راهم يريكوبيري. استرجاع القوات. استرجاع القوة. انا نهضر على بيراف مصطفى، يعني بزاف باش توش alias داك فادور. وحشناه. لا، بزاف ما سمعناش به، قلنا وكاين بزاف يحكى يروى ويقال عليه منا الجنسية، راه يوجد dossier، بزاف امور. البارح جا رئيس الاتحاد الالعاب تاع الاتحاد البحر الابيض المتوسط. تيزانو. Président. دافيد تيزانو. تيزانو جا البارح، جا شاف الرئيس تاعنا السي عبد المجيد تبون، يديت بعد زلط كاميرا واللور تيرين بيراف تيرين حماد صادي ما كانش. مثلا فهمني دوك انت فات la résurrection هادي. على رحت لهذا Qu'est-ce qui الموضوع c'est علاه؟ حبيبنا، كيفاش انا في الالعاب، في الرياضه، حد كان حكيت كذا حاجه اخرى. والله عندك موضوعين تقل عليا، هذاك تاع الفيناك d'or اللي داروه في باريس. اخي قلت لك ماذا بيا ما نهضرش عليه. او فينك d'or فيه. لا. فيه. لا لا. هو لا. عليه. لا، شوف، هايل، مليح، شباب، pas de problème. فهمني برك، الرياضة الجزائرية، الرياضيين الجزائريين، ممولين جزائريين، شركاء جزائريين، كلش جزائري تحت ندير في باريس. نعطيك مثال واحد اخر. انا عندي تصور تاعي وعلاش بصح ما لا، نقولوش. نعطيك مثال، نعطيك مثال. انا كنت ماذا بيا لا حبذا j'aurais aimé شفت جمال دبوز كي دا ال métier تاعو، صحابو وكاع les comédiens ودار مراكش du rire. مراكش du rire، جاب لبلادو. حنا نديرو كل شيء l'inverse. وهذا الموضوع تاع تيزانو والله كيف كيف ثقيل، والله ما معليش، نحاول. فهمك فهمك فهمك. ثقيل لانه شوف، déjà قبل ما نجاوبك لازم نعطيك d'abord، bon، ممكن واش راح نقول حذاريه، ممكن كاين معطيات اللي احنا ما عندناش. في ممكن، اكيد ما عندناش كاع المعطيات، وعلاش يديروا، وكيفاش يديروا، كيفاش داروا. Donc القراءه تاعنا ممكن تكون خاطئه، ولكن لازم نعرفوا برك الجو المحيط الحالي. شفا اليامات اللي فاتوا رئيس الجمهوريه استقبل صادي، استقبل الرياضيين تاع النخبه الى اخره، والملاحظه اللي درنا ما كاش براف، ما كاش حماد. Oui. Donc تحس بلي كاين مقابله غير وديه بين فريق الوزاره وفريق اللجنه الاولمبيه. كما نقولوا راهم قط وفار. صح. كي لاحظنا مرة زوج ثلاثة وقيلة وين صادي مع الرئيس وما كاش حماد، ما كاش براف. اليوم الحساب باش تلقى في نفس اليوم صادي عاود يروح بتخبيه. السعودية مقابلة في نفس اليوم. اصحاب اللجنة الأولمبية يجيبوا تيزانو باش يمد الوسام رئيس الجمهورية. هنا كيفاه؟ حكاية تاع الوسام، انا نخافها من الوسام تاع هذاك تاع la CNOA. الوسام، y a toujours quelque chose الوسام. شوف شوف، انا المفروض اليوم نرفع دعوه قضائية على عبد المجيد تبون رئيس الجمهوريه، لانه رد لي مخي. à chaque fois يديروا لي 404 erreur، الحسابات، الاسئلة اللي عندي تتناطح بيناتها والجواب ما عنديش، حبس لي راسي. الجواب كان تما في الحضور، كان عندك الجواب. القراءة تاعي دوك نعطيك انا واش نشوف. صح، اولا الوسام علاش جا 3 سنين من بعد؟ هل من معطيات اللي ما على بالناش وما عندناش، ولا دارت لغرض اخر؟ تعطي له وسام الالعاب البحر الابيض المتوسط اللي تندارت في وهران 22، اعطيها له في اخر سنة 25. بل يخدموه وصموه ودوبوه، عاودوا داروا ما علاه؟ شوف شوف زوين، انت بال passé تاعك رئيس فيدراليه، membre du comité olympique، انا بالماضي تاعي في الاتصال، نعرفوا المتابعين تاعنا بالك كاين pour certains بالك يعرفوا تقنيات الاتصال، les techniques communication، ال lobbying، باش يوصلوا الشخصيات. دوك حنا كي تكون quelle que soit الشخصية تاعك، زعما تحب تكون توصل PDG تاع فلان ولا تاع فلان، كاين واحد الطرق يواسيهم لك. انا تشوف مع ناس يتمنى يوصلوك، يقعدوك معاهم تفطر، يوصلك. ولكن باش توصل رئيس الجمهورية كاين mécanisme ات. وكان واحد صاحبك انت ما تحبش نطيح عليه بزاف، créa واحد l'association africaine اللي تمنى غير باش يلحق لبوتفليقه الله يرحمه à l'époque. donc هذا داخل في le même système، نكري حاجة وسام، لو كان ماشي وسام كان يكري autre chose. انا نتقبل. ال but c'est كي يلحقوا لعبد المجيد تبون، وال but كان تما، كان هذوك اللي كانوا قاعدين على droite يلحقوا للرئيس. صح، déjà هذه القراءة هذه مليحة مليحة. انا شوفها انا انا تجريبيا هكذا. انا وين نتقلق؟ اذا كان عندك غرض كيما هذا وتلحق دير برا président la République، ما ديرش تبون. لا لا، عندك لا هو عنده حسابات. عنده des relais. ايش هذاك على les relais عنده غالي. دوك انت عندك اليات تستعملهم، واذا كان نجحت، رئيس الجمهورية ثاني عنده اليات، عنده مستشارين، عنده. oui bah oui، جازوا من هذوك. اذا كان ما قدرتش تحمي نفسها من هذه الاليات، هذا خطير. إيه، كيفاش تحمي نفسها ولا كانت هي جزء منها؟ غير اسئله، قلت لك انا راني en mode 404، راني erreur. لا لا، كي تقول لي تحمي صح، لا oui تحمي، يعني معاك تسمع شغل، mais لا كان جزء منها، contraire elle est perméable، elle est pas imperméable. الصوره اللي تمدها ومن بعد، راني نقول لك الدعوه، الدنيا قاعد تبدلت الان. نروح شوف un jeune تاع 15 17 18، هذه يقراها، تعطي له وسام 3 سنين من بعد. هذا كاع واش تندار غير على هذيك الصورة هذيك تشوفها. هذا هو، bah oui، الصورة وما وراء الصوره، واش كان وعلاش الناس لحقت للرئيس. درك السؤال الثاني، وين vraiment تما راسي حبس. تسمع، اليوم انت نومك بالبلوطه، انا ماشي البلوطه. البلوطه كاع هنا، نعبص فيها هنا. تبع مليحه، وسام لتنظيم الالعاب البحر الابيض المتوسط. السؤال الاول، اللي نظمهم شكون؟ الجزائر. وشكون فوضت باش ينظمهم؟ يعني le commissaire des Jeux اللي هو اسمه عبد العزيز درواز. كي عبد العزيز درواز a relevé le défi، ما كاش même pas عنده الوقت، وقيلا 6 شهور ولا 8 شهور، وقيلا في 8 شهور، يعني دار معجزه. راك تبع؟ في نفس الوقت رئيس الجمهورية كان يقول في بعض العناصر الداخلية ولكن جاية ما هاك. هو قال كاين مؤامرة من الداخل. باش يديو الالعاب لهوك، حاب هوك. راك تشوف يا اخي؟ Et comment؟ هو قال مؤامرة من الداخل، هو اللي بعد اللجنة الاولمبية والوزارة على تنظيم الالعاب. يعني يقول لك كاين مؤامره، ولكن بصفة غير مباشرة يحدد لك وراهي المؤامره. الاجراءات خداهم. الاجراءات خداهم. Alors استنى، خلينا نكمل، خلينا نكمل، تبع برك تبع. كي لحقت la cérémonie بدات تلحق، براف كان ممنوع يدخل الملعب، ممنوع حتى يدنا وين كان الالعاب. براف واش دار؟ comme هو كان متواطئ، الدعوة كاع الماتش مبيوع على اللجنة الاولمبية الدوليه، توماس باخ ما جاش، قال لك انا نفوض واحد في مكاني. شكون فوض؟ مصطفى براف. مصطفى. donc ال match déjà تم كان تلعب. انا كنت نستنى في هذا المستوى تلعب اللعب هذا مع رئاسة الجمهوريه، المفروض تسقى لك غاليه. ما كان والو. دوك نعاودو نجو للرئاسة ولهذيك التصويره، كي تقول لي العاب البحر الابيض المتوسط، ما هي الصلة بين حماد وبراف والالعاب؟ puisqu'ils étaient écartés يا اخي، كانوا معزولين، واش جابهم الالعاب؟ وعلاش هما اللي جاو مع رئيس تاع ال CIGM؟ باش يلحقوا الرئيس. رانا احتراما للمتتبعين مانيش حابب نروح نريحو calme برك. ولكن باش تلحقوا، parce que تشوف. نريحو في صباطنا، par exemple نريحو في صباطنا. ال cérémonie الخانيه، يعني الاحتفالية الخانيه، وين كان وليد صادي، كاع les cadres تاع la nation، رئيس الجمهوريه، تمنا كي احتفلوا بعد ما تاهلنا لكاس العالم وجابوا كاع، ما كان لا comité olympique لا ريحه ال olympisme كاع ما كانش. طرحنا تساؤلات، ما كانوا امور واحد اخرين. انا واحد قلت لك براف نسيتو، il a complètement disparu. Même حماد، يعني tout ce qui est olympique تنحى. واليوم c'est un rebond. donc حنا في القطاع هذا، قطاع الظلم، انا اليوم مانيش حايب نكون في بلاصة دروز. ما تعيطولي pompier ندير كلش، ونهار يجي الوسام تعيط لبراف وحماد، تعيط لهم هذاك الوقت باش هما ينظموا. mais هذاك الوقت هما، يا اخي تعرف l'affaire بين براف وبرناوي على 5 ملاير تاع اللوغو، وما ذاك الوقت كانوا يخموا على الدراهم، مش على الجزائر ولا على الالعاب. ايه، و l'affaire en justice. إيه، وهذاك الوقت كانت باينة باينة بلي قريب راحت المغرب. على هذا يتدخل رئيس الجمهوريه. واليوم كلش تبدل. قول لي مسح واش تبدل من هذاك الوقت هذا؟ نقول لك ما تبدل والو. كاين حاجه، un élément تبدل، المستشار تاع الرئيس. هذاك الوقت كان علاهم، هذا الوقت كان بوعلام بوعلام. le seul élément اللي تبدل، ما انت حتى واحد، نقول لك le seul élément اللي تبدل بين المنظومة تاع من قبل الالعاب وبعد الالعاب، هذا ما كان. نزيد لك معلومة واحدة اخرى. هاد ال CIGM اللي حاسبينو شخصية كبيرة جاي يشوف الرئيس هذا، عبالك وقتاش انتخبوه؟ وعبالك شكون كان قبل منه؟ عارف ولا ما تعرفوش؟ اللي كان قبل منه جزائري، عمار عدادي، اطار في الرياضه، كفاءة ما شاء الله، الناس قاعد تقادروا. من شوف انت ما تعرفوش، الناس ما تعرفوش، وحتى الدولة تاعنا ما دعمتوش. علاه؟ parce que ما يخلطش، خاطيه، انسان مربي مثقف، كفاءه. كي راحوا الانتخابات، الجزائر ما دعمتش عدادي، العدادي جبد روحه، يعني فقدنا. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. اسمح لي، كي تقول الجزائر ما دعمتش، بالصيف تواش الجزائر كتتمثل فوش من هيئة اللي باش الجزائر؟ نقول لك هو كان رئيس تاع ال CIGM. على بالي، mais كي تقول لي انت الجزائر ما دعمتوش، الجزائر دولة باش تدعم عندها اليات، est-ce que كان بال comité olympique ولا بالوزارة الرياضه؟ باش باش دعمت الالعاب المدرسية اللي كيما فاتوا، اللي ما يصلحوا لوالو، باش دعموه بالملاير. D'accord. هذا مثال برك، mais باش البلاد دعموا. البلاد كي توقف معاك واش معناتها؟ كان اتصالات، كان دبلوماسيه، تعاونك في هذه. نحن في détails. Mais عدادي a été lâché. Donc الجزائر فقدت مقعد تاع الرئيس تاع اللجنة الاولمبية تاع البحر المتوسط، وربحنا مقعد الحماد. مبروك عليكم. Voilà، وفرحانين وعندهم هذا انجاز parce que حماد دخل، parce que هما انجاز. علاه؟ Parce que في الاستراتيجية تاع براف كل شيء هو يمشي على ما يرام، وما شفنا والو. Donc هذا كي نتكلموا حنا كاع واش كنا نهضروا، كي واحد ما يسمعش ال terrain يهضر، القطاع يهضر، الافلاس الرياضي، النهب المالي، هذا كاع ما كاش. يعني اليوم كاع واش هو صاري في الرياضه. حبيت هاد الصور بهاد التصرفات تقول لي بحسب ما سمعوش، مستحيل. اذا كان ما سمعتش كاين فرضيتين، سواء سمع ومتواطئ، سواء ماكش سامع وهذا اخطر. مستحيل، وراهم المستشارين والمخابرات الى اخره الى اخره. السيد كي هو كي وليدو الروحي، الناس كاع على بالهم مبيوعين. سيد وقف l'hymne national، النشيد الوطني تاع بني زرقون، والو. انت دير j'aime برك يقلقوك. سيد وقف نداء الحسن في المغرب، والو. كي تجمع التسيير تاع براف والتسيير تاع حماد، قلنا هذيك خطره اجبد لي ورقة واحدة وين عارضوا خطره السياسة تاع نهار كي داروا ال handball في العيون، ولا نهار كي n'importe، jamais de la vie. قلناها رئيس الجمهوريه، انا تما اللي مخي يحبس، القراءة تحبس. هو يستقبل عمر بن يخلف، وعمر بن يخلف مقصي من ال comité olympique algérien، من اللجنة الاولمبية الجزائرية ل10 سنين. فهمونا برك واش راكم ديروا. ما كاينش واحد يطبطب له يقول اسمع او او شنو نديروا. وهاد la photo اللي عطالو هذاك الوسام، هذا نائب رئيس تاع CJM، هذا c'est le président du comité olympique tunisien، واسمه محرز بوسايان. شفت براف فوتوكوبي تاع براف بوسايان، هذا براف copie في تونس. ايه، هضرنا عليه déjà، قلت هذا. تشفى كي قيس سعيد رئيس الجمهورية التونسية هبط la piscine parce que غطاو les drapeaux، ممنوع توري drapeau parce que une sanction internationale et tout. هذا اللي خدمها لداخل. بعد نفس التصرفات، نفس التصرفات. هذا اللي يمشي contre بلادو لهيه، كيما شاف l'histoire تاع براف dupliquée حتى في تونس. فردة بقات اختها. اي والله. هو يجي يمد الوسام لرئيس الجمهورية، ومن بعد غدوه اذا كان قدروا يديروا نفس الفخ للرئيس التونسي. قيس سعيد. قيس سعيد يروح براف. ومن بعد استقبل كي نمور يعطيو لها 10 كيلو تاع التمر، وحبيتوا توريو لنا، خلينا détail تاع التمر cadeau. المهم ومن بعد حنا نقول لهم باللي لو كان جينا عندنا مسيرين وعندنا قطاع رياضة يمشي، المهم في الميدان تستغل هذه البطلة هذه وتدير مشروع تطوير الجمباز في الجزائر. Mais احنا ما فهمش. شوف نعطيك deux exemples بركة اللي ما همش يسمعونا، ماهمش يسمعونا. يا سيد رئيس الجمهوريه، هل على بالك في قطاع الرياضة الفاشل والمسؤولين تاعو فاشلين ورانا en faillite؟ نزيد نعطيك معلومة واحدة اخرى، اذا كان المستشارين تاعك ما لحقوها لكش، على بالك باللي هاد الاتحاديات والمنظومه، نعطيك juste une info، على بالك باللي عطاو لي بسقله، لا يعيط لي واحد. من الخارج، من اتحادية تاع بلاد. قال لي شوف المسؤولين تاعكم واش يديروا نهار une finale تاع championnat du monde. شفت تصاور هذوك تاع كيليان نمور دات la médaille d'or. دات la médaille d'or فاش؟ في les barres asymétriques. غدوه من داك جابت médaille d'argent في ال poutre. La poutre, c'était le dernier jour des compétitions اللي هضرنا عليها، هذيك خالتي الذهبية وال DTN تاعها ما كانوش، ما حضروش، راحوا يقضيو parce que c'était le dernier jour, il fallait faire des courses خويا، shopping خو. Donc هاد التمسخير هذا jusqu'à quand؟ Donc لما نقولها لل président fédération، نقولها للوزير، نقولها لرئيس الجمهوريه، شكون يسمع في البلاد هذه؟ شكون؟ كيما dernier jour ما عندوش يامات من بعد يقضيو juste après, lendemain, surlendemain. ما ماشي مشكل تاعي، راك رايح mission يا اخي. درنا émission وين قلت لك كي تروح المهمه، واش المهمة تاعك؟ shopping. ديرها في l'ordre de mission، ديك نروح نقضي دراهم الدوله، ديرها. راني نقول لك نهار la finale ils y étaient pas. والتبهديله الكبيرة c'est هذاك اللي عيط لي متمسخير: regarde vos responsables, au moment de la finale, ils étaient au centre commercial. ويضحك. انت تضحك زعما تشوفي semblant تضحك، تعرف القلب يوجع، تحب تبكي، تحب تبد شعرك. نزيد لك واحدة اخرى، نزيد لك العاب التضامن الاسلامي السعوديه. رئيس الجمهوريه، est-ce que على بالك باللي الابطال تاع ذوي الهمم اللي استقبلتهم وشجعتهم، هذوك الابطال البارح كاين بطلة ناديه مجمج معروفة في 20 سنة هي في الرياضة هذه، ما قدرتش تشارك كي هي كي صاحبتها وفاء. علاه؟ Voilà. علاه؟ لانه المدير الفني والمدرب واش كاين في عمرة؟ راحوا يديروا عمره. عباك باللي في l'organisation كيما هادو المنظم عنده un numéro téléphone، رقم واحد ومسؤول واحد مع من يتصل. كي بعثوا لهم SMS باش يقول لهم باللي المنافسة نهار فلاني على الساعة الفلانيه، السيد ما لحقوش SMS، كان في عمره. Donc جاه اليوم par exemple 15، la compétition c'était غدوه من 9 وما على بالوش. عباك واش قالوا لها الطفله هذه؟ مراة كبيره، elle a pas 15 ans، عندها داري، ولادها handicapés، خلات ولادها عام كامل هي تهمبر على جد هذيك la médaille هذيك. قالوا لها قدر الله ما شاء فعل. واش répond او لها؟ وقالوا لها يجيهم العمرة، يجيهم العمره. ايه، وقالوا لها ما عندك زهر. هاي الجواب. كيفاه؟ ما عندكش زهر. هادو كاع راك تشوفوهم هنا، المدرب، المدير الفني، كريم نوي، ما عرفتش واش poste عنده، وقيلا chargé des ligues ولا الى عنده. اخره. روح حمام، عنده روح حمام، انا وياك نصيدوا الحمام نوكلوهم. Donc c'est pour ça نقول لك انا مخي des fois يدير erreur parce que ما فهمتش واش راهم يديروا. هذيك مخك دائرة. اسمع اسمع. صافي. كي تشوف عام. نتايا الاذاعة والتلفزيون ال 24 الجزائرية تجيب لك هذاك القرنيط ويروجوا لك كيفاه؟ على القرنيط خويا، داروا معاه interview خو. حطه في l'aquarium ها. اكواريوم والسباحه وميداليات، اسمها tout va bien، ويهضروا على الميداليات اللي جابهم جواد سعيود. سعيود نهار كامل، نهار كامل ويكتب، واحد ما سمعوا. المشاكل تاعو ça fait des années ما تريكلاوش لليوم يا على ما اخي. جاب يا على ما اخي جابوا جبنا على كاع ما جابوش جبنا كاع على ما les écrits جابوش تاعو en plein jeux islamiques داخل. على ما جابوش سعيود، على ما جابوش هو صيود يجوه يجيبوه يهضر. c'est المعلمين تاع ال والبطل. 24، المعلمين تاع ال 24 هما اللي يجاوبوك. Voilà, donc يعني franchement على هذه قلت لك ال sujet هذا مانيش حابب كاع نطرق عليه parce que ما زوين، الحالة ملغمه. والركبة مايله. والركبة مايله. Ouais. انا جاب ولكن يجي ربي. نهار، يجي نهار وين كل شيء tout se paye. المسؤولية أمام الشباب الجزائري، تبقاو مسؤولين أمام الشباب الجزائري. تشوف هاد les jeunes وين jeune beau gosse قاري sportif، وانت تجي تنحي له الامل، n'a plus d'espoir، يروح يتجنس ailleurs. واش معناتها؟ معناتها هذه رسالة لكم كاع المسؤولين، كي اللي براف، اللي حداد، اللي الرئاسه، كلكم. واش معناتها؟ معناتها vous n'êtes pas à la hauteur، c'est tout. ما راكمش في مستوى التسيير القطاع تاعنا. انا نقول لك هذه ما كانتش عندنا. فاشل. Oh, c'est plus que le mot faible، فاشل. عاد ساهل ديروا. صعبك اللي نحيت لي، يعني هلكت لي ال moral، صباح ربي. انا نحبس خير. والله انت طفيك، طفيك. طفي طفي. انت نحبس. طفي خير، طفي. متابعينا، واش نقول لكم؟ راكم زين. حقائق لازم يتقالوا، ما كانش في صحة وين تقال، كاين مساحة تاعنا نقولوا اللي قدر لهم ما شاء فعل. روابحيه ومجمج باسم العائلة الرياضيه، اسمحوا لنا. على خير.